چون فایض بوسیزی حلقه ربکوتسلدا معیتها بو معنوی بصحبت كاملها بيزي كمالات وطوكا وهادي الأمم مجلس برتيزي أسكو أحيزي الله خلقت رحمة ترى مقيم سنتي دليل كنكزي تاريخ جوكورا مرسك الله صاحب وسيلة سيري تميزي سيري جوتا مورا خشمان طولاري شافي كنروكي نجي قرباقيزي أوجان الغرخارا وصاحب البورا سدرة البشارة ومراج الطوفان جين الجن إسادي بكرم رسول روخا للقتيلة نجقاب الهاري روحيت مخلوقا جمد توجيه دين الزوج ترى خليل الرحمن هنا خط أبدا دائم ثانيجي درب أمتي دال رحمة وهابي سبحان دال على الخضر تجي رازيها بالنخي بكرم كريم كي عنا دبهج نجرة تانيجي نظرة قطن توجي نجر الطفا الله بك يا سيمة ممسيدا ما طالب النجر تريد هاري هارون أخي بيدا وجاوبها بيزي هل أقطب زيجي إذنه قوجي الله در حبيب كون بند هارولي لولا رزقي تؤتي مؤمن زبازي مغرزي يوشينا شايف زبازو شفاعة خلقسا محروم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم زودي بونجي بطريقون تبرشتاقي يا الله تبرتينا وتهدي طقوحا وإجدي دنيا تربطو تقدوما دبوغير تقرس على عميرا صلقيتي يا ربي رشتتي شبيريكون شبوزدكون باريكون كنبغوسا سوريكون سلام جيتي يا رحمن روحكم بوجد غدركم غدوداتا مخركم تدبيجارا تخركم رشتاقيتا دي رحمن ورطورا عيركم عرطورا بخيركم خريداتي بوركم رشتاقيتا دي بركة إخباتي دا صدعات ركيدا وعزعان عدد حسر تلاري الحسن تاقي درجة برج أوني حجركم حجدا كن باركم قد برداحو ليركم حليا ودر أسركم ركضا بجشنا برج أوني روحكم رسول الله يلدا الله تيجي درسلا أنت الغوزو بالصورة ملائكة بيركم ملك زبد هبوا لي دائما تسبيحكم تسبيحاتو خير يا سبحان الله كيركم رسول الله لو يلدا الله تيجي درسلا أو جريكم تريكم ترعديتا عمركم طوبى أبو ربغتو طلقعات كركم ركتو جادو عركم عرقا بيركم رسول الله لو يلدا الله تيجي
dursalar hürul inadan de kabura kalır Teraçun odrar alsa nabazu sardogin koyalriku Koyal sarda zajani sartamino Tariku Rasulullah loyalda Allah tegi dursalar halkalda din maşaraldır ilçiza Biriku hizata kay habura tolgoduka Lamriku kinavgodan de karal Kur'an'a şu Hafriku Rasulullah loyalda Allah tegi dursalar harfalda harakrikun harakul ma narikun ma'na qarab tekrikun tekaldara irikun akaldan de harural al ulama alrikun Rasulullah loyalda Allah tegi dursalar ulama aharal Allah nurgu sarikun kalbisa ruh ini anhe sarabhu kirrikun hesturaba kun Rasulullah Allah tegi dursalar dostlarata kalsalu tokara'a limrikun alima soitara kolgo cahil aurikun elkinaze vokara dur daraja birikun Rasulullah loyalda Allah tegi dursalam ya Rabbi bir çinhabi habiba so khalgiruhu inalma hazzaku salat salam aldashu ya Rabbi rizqi shukri habiba so shafa'a habli jirma Saldadan dışarı şinaze amin Allah ya Allah amin Allah ya Allah amin Allah ya Allah kabulha beterhan Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nabiyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim جد بلطفك يا إلهي من له زاد قليل مخلص بصدق ياتي عند بابك يا جليل ذنبه ذنب عظيم فاغفري ذنبا عظيما إنه شخص غريب مذنب عبد ذليل منه عصيان ونسيان سهو بعد سهو منك إحسان وفضل بعد إعطاء الجزيل قال يا ربي ذنوبي مثل ربي ليس لأعمال كثير زاد طاعتي قليل عافني من كل داء واقض عني حاجاتي إن لي قلبا سقيما أنت من يشفي العليلا قل لناري أو برودي يا ربي في حقك ما قلت قل يا نار كوني أنت في حق الخليل أنت شافي أنت كافي في مهمات الأمور أنت ربي أنت حسبي أنت لي نعم الوكيل كنز فضلي أنت وهاب كريم أعطيني ما في ضميري دلني خير الدليل هب لنا ملكا كبيرا
نخاف ربنا إذ أنت قاضي والمنادي جبرائيل أين موسى أين عيسى أين يحيى نوح أنت يا صديق عاصي تب إلى المولى الجليل جد بلطفك يا إلهي من له الزاد القليل مخلص بصدق ياتي عند بابك يا جليل. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. صل على الزهراء خير الخلق هو الهادي نور الكون به بادي خير الخلق هو الهادي نور الكون به بادي عم الناس بإرشادي أزكى الخلق وأرضاها صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها وعلى الكرار أبي الكرماء وعلى الزهر ابناها نور متقدم قبل الخلق المتعلم بدر النور المتلازم هادي الخلق لمولاها صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها وعلى الكرار أبي الكرماء وعلى الزهراء وابناها فضل الله الموهوب حب الله المحبوب فضل الله الموهوب حب الله المحبوب عين الخير المرغوب سعد الأمة مواها صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها وعلى الكرار أبي الكرماء وعلى الزهراء وابناها. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. يوم الحشر لها يشفع عند الله لها ينفع رب العرش به يدفع كرب الخلق وبلواها صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها وعلى الكرار أبي الكرماء وعلى الزهراء وابناها نبع الماء من الكافي أروى الجيش لدى الصيف أروى الألف مع النصف خير الماء وأصفاها صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها وعلى الكرار أبي الكرماء وعلى الزهراء وابناها صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها وعلى الكرار أبي الكرماء وعلى الزهراء وابناها. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله
وصحبه وسلم. يا بيش سوء وران أمة خيري أو حبيب حلق لبه جوني جير نيزام ذاك وديجي زمانك شم كدا كفر وعمر شم كدا بقو شلف شهون شرقات كن رقا شرك بصدخي تبعتي دو الله عفوها بنتجوني ررشي زبق هجو برحمو قيني جي رحمنا صل شيخي شبني قيدا للهجو درمونا جد قروني شو قدره هجر قلوب الراتنيكي قبولها بيا الله أحاربني جل مولي على الحرم جبرا تعبتنا نيكي تسشوها بترها هلدان جرازي هجي منوط لدن خراب دينا شل وسياسة تركو شفاعة زو شيزا بحبيبوتا حسب سؤالها بيزي على صودي راشدا نيشون حلق نجتوغي حق ورسول زلخان آخر زمان الدكون ذنوب التكراني زبانية الرجون بسرها لزيتوغي توبو يا شيخ حلاب أهل نجروغونيكي جوجا حشل تدسا توني دوتا أورا الله غفور رحيم حبيب استطبخيكي تدل بلا هلدسا أمة خسرت ياشو خسكورت دوي خليل قلبي جارو بترهان كهل بيتون كشازي كلمتني جيت نورا آمين الله يا الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله قبولها ببترهان. بسم الله الرحمن الرحيم. Udajaniu živu v zaman olda ziyaret Cebrail Habiba Sukheshwana. Habiba živu khun khadu khiri o hudu asta munrat qadereshtine ugishilen hiqana. Habiba jawab tlon Cebrail malaikas mun khun khadu rat qalda dir ish hech in avna ama ant qonu khada rat qalda salamitsana. Tingi Cebrail ase Jawhar al-Rithe avon avaragast aduson sual takrar havona. Hel Jawhar al-Jibril az tartib al-Ritsana Rithen tletsegi ibrat al-Ruk'ini. Ay khalha bizruk'ini. Otsebe rat qaldasa barkat naqkhebos heze reshtini ugo avon aminullah qathana. Kiebile nu khalda khalq azul rak azutla rotli mahabat naqkhebos sebugi mitsana. Tingi agar theoda hurtlosa gurhil rahmu khadub umara azul adlu naqkhebosila. Ayt adrugel khanza bazul adlu naqkhebosila.
Руча базу нич намус фуқара азу сабру ай фақир забазу алим забаздаса зухд вара нақхебосила бечедал чаазутла сахават нақхебосе бетерханасу калам Қур'ан нақхебосезе анц авелену халда иман нақхебосезе рештини уго абун баян Ҷибрил астуна тартиб олд абуни отсебе ратлодаса баркат нақхбосулугу ки эбиле халқ азу рак азутла цуцади хумуге вротли махабат нақхбосулугу цинги агар фиод хуртлоса гурхил рахм улмугу خدو أدرج العدم زو عدل نقخ لله موس نقخ لله تنجي جبرائيل رشتن لا فقير زبازو صبر نقخ سيزي تنجي رشتن لا علم زباز دسا دنيا تي ورع نقخ سيزي بيشد العدم زو سخاوت نقخ سيزي آخر اسكي يبغو الله سبحانه أنت أبلي إيمانك نقخ سيزي جاقصر زمان الدا خالهبون رلاهني رخصار الجوهر زو تسوكيغو خط أموغو تسوكي دلين أبوني نقخروسون أنروغو نقخزو خط عرب سورات قروني اجو صفات سورات خالهبون عدم الغلغروغو علامة سوق عمال سوق فلاهون رسالة باكو هجو روتلي محبة السول باك توشمان سي يسكيكون توشمان سي هرطلب هيج ميلاتكو بيخولرو بيخوليش وات سيات سالين بوت سيمال هرطلب كيدال هابزازو عن تتصادا قرحيد رحمو هيج حتى إبل إنسو دي ثيمالاز كوير برخارال خبرال تنراعولا بيخارة تريتونيل تنجي أمراء أزول عدلو يسلو حق أسول عدد خبر بيتون غارغدون شبه بيلب هاب قوچني هبورابت ادي بچونگي گيان تيفونچيگو مصلحت مسكينب اهلو يسي هزيگي تو هلك عني سلطان يحيان احول القشول بنت ادي بطلق روك ايان اي دير خانسيت اسا انا هيب حنثنا هيز فايدا هبيچ اويان هيز احول القيامه سقوباچ مگيل روشات ازه چی هیچ اب قاو دا پیچات چارب لوگباز معسی هابول رچای عراسات هلدی روچا بازو حیاگی ای روچا بازو نیچ ناموس هرمز دا سطعنا هزو دارم بازار از دینگی سوری زبونه وعزا نصیحت هوگی زمان باج انا نگی گنچی دستان توتوی عن پیدا هزیگی شجو اسلام در قرب ریت اقایادت اسان قویل گو بیتانیگی عینگیت عمل بیچو عال خود بیچان تراب عیبوت سو مثال دا عدم بهولرین منسلمگی بسولرو اسلام دا گروگل شریعت کی بیچرال شرعت جدیر هبول ادب حرمت کی سهل حروع نزو عدا و قدر کی جدیر بوگل جوهر کلت اونرو روچابی گداهیچل دين إسلام هو إن هبون هداية رزق ثنتون رتشابز جاهلا ودوت ستوريت الله جوهر السوق قيمة هان هبت رازو بركات تون زيت هج ازيكي شيزي هبي غفار فقير المسكين زو صبر جت أعمقو بترها نستورو دا عي هبون شول الهجو علي لازم معيشات بيهاجو بطلموجو بطل هبون بتشلي زي قصبوجو چاریچ آن وقت خرابگی رقصا و ریقون شاربگی شیوگو هنجی هزی بهول ربجوهیچو بیتر هناس جدی حلال هبون طوربگی حرام هبون گورنی تلاری لنچونوگو چاگو سیت اسا اونه جویلان جویلانگی حال هیچو جالگی خلل چیلان رکالدگی کلارو راسک عیب هیچو چی چان رخزی قانگی روح کی ازی جدیرگو تاقو خیریوگو خلق alda athinch ogo telefon khut aralda sat ok ulgilgi hazi habun shinaslu hecho shivgo hurtlob hech ogo habura shinav amal malaik sabat saqkhale abgi hazdat halaru amma kida qatnigi hiqich ogo bachune cherab tsoqobuge qanabat lemon une qolot sabur tsun mesed rushvat haslitunigi malo kulmat wachindo khasartigi duyeche heldasa khadu duye rahat rukhilgi hecheb rahman as-sugoruni komeki sheze hecheb شوالي لازم تهرب دو حرام بوتس مالف برت اللي بدوي جوجح سوينجو هيج إبحالده هادي نوع عذاب الثو
هادينا بعذابثو روق دويغو قاچاچوغو واچا مسكين وسمون اسلامثو نوخوي الله دور توبودي حاجاتو هچونيگي توبويان رحمانسو احبوگين كانتمون اي توبو هبيان الله سوبوگي باحي كوشتيثو اهلوتون سيك ازو راتلان كوني سيك او فيشاباز ديمون ازداس روحون سيلو هلگون صحبت كي هبون روتلي او دوغوني روتلا روغون خليقاس محشر او دمونتولو مونگو عدين روك ارال عليل زوق خلاهي هداية الله هبون تابو دي روسرو بوس هدوتساگي مثال هدينا واسهزدسان هبدويگو عمال عن تاونوك انچوگو عمر منسرونيلان ديدگي مون وغوگي منسر بعدق خوسي الله has توفيق تليو تابو سگوروني خبر هسو هيچ إلان چالعونگي نصيحت كي حبيب استور كوير كويو كينونيگي إيش هسو هيچ اوگو چارا هيچ اب اهم اوقار تيك ارال تو آلات كمولاري إسلامي نوخبه غاليثورو چيسي چارا هيچ اب دو آلات بات صدب تابو كولي تابو مؤمن چيسي خروي خون عدب جو خون خالاري خوريسا توشل بقارولاري شيبا قويل خيريو نتلر اوارغسكي استغفار سبقو دا انت نوخا تابورو أسوة حسنة هب علاريش نتلي أي نقرتين شفيعس أمتسي مثال نقخت هرب مناخت أبز دسا عيدتونيت خط أولارين عبادت هذا موج آن تابوري قوچونگي راتليتسا چيگين چوتسا بهادر هاولارين هاوليلان بوغو خلقاتلو كيتي أمومت لماج عرب بيشونگو علم زبي جنت سبرتين هاروليب جاهارلين أبني زهدگي ورعگي كولا هاوك إيوغوغي جاهار جنديت لبات أثاني بيرتين في عليمسو زهيرو دا خطو بات إني بزينتها قاچارو ثون هيچوني أي جاني سبرتين فيت عمالثو روحا سبرتين فيت هيو رثونا مسهدي الثم بيتشارب هخالدا فخول قاي مسهدي القيمة هالدا بيچولو چانگي خائن واتولا بازارگا بازدا هورتلو خيانت كين هرسي منزل قو قبجوت هدو خلق دا جانب هسو قيمت كي خيكو خلو خلق بيجارو اللهس لاغ بسرا هولارو بسرا فيت ادت سالب جنديرگو عمل بوگو جانب ريك اتباق چراب انسانسو شرك نفاق آخر قدقي قطعي برخيج اوگو چولارو خلق اصلو توگي كيتي هان محتاني تسان شالين تسان محتاني شيب شالب ابو رب گيبوكونا إسلامية وترمية جدوي شيج العوامل أي عامل خلق عالم زبي چارت هدول فيدا نقارتينل روتلو الجانة سوي تلوهن خط أروشي خدو جوجح سوي اون الحديث وقسو اونگو هادين عقيداي هل عالم زباز دغورت صوت يزو عقيبات كون بوغو ينشاكتو بيت إرهانس علم تلون تلريلات توك هاورو هيج إش دودو يغورت لچون رزق تلون مخيخيزي بيخول رفشايدو دا وتوكل على الله قرآن دا الله هز چامك أترخصونيج إب وراع تقوى زهد سو دا هبيش بيتهم بوغيب هسو خيرات هيت أقليت أخذ دا إشبات هيج إب تهايا سو إرسسو بوت أشوار المدول أدابتهم مخوادلو أراويش خا أوراق بوت سمالو دا خدو روس هراليش خاريچون عراتلون أصحاب زبي روس هبات جماعتها ريتليت إزيجي هارون طورا بيش خديبير في خلفون صالفونز نيت خدور تلوها نعان تسويت تلو الدنيا تي خدو باج نعان دودا بركة ليو مونغو بيرتين هوليك إيوغو جوهر توني جوهر عدا بيرتين الأخيرة دو يتليو دورغو هنرال دثون دان دي هبور العدين وري مونغي چحوغي بوتسي مال عميرو چي بوتسي مال دورك ألاس عن نوتسيلك ألت أبوك أرال قودال خانزا بازوغي خراب دنيا دودي أمانة هبون امتحانة تلورب أي حال بيخيزي تلورب الله سو بچلفي بچانتي قارسلبي بيشونغو اغنيا بيرتين هارول بجوهر اي بچيدو عدم بيرتين هارول بجوهر هرزاغو تلگي دوي راك بچيدو سخاوت چانگي چي سو قسمت دور مالس تفوقوني قوچيني توگي وري توفيق طنطويت ايو ادب زكاة سود قرچانتيگي هبوگي هب زكاة ليس بوتسي صوبالبين شكتوگي شيطان از دوي حنقي فقر ودثون طلب أي منفقر سولين دوتس صدقة تلونين أبن قوس هرب هير معلونات كوكيزي منوكونجي دوتس تلونا عن دويجي بيت إرهانس طلبين بيت طولجي تاجي من دنيا لودا توختر زباز روك إنشل تابي زهير هيدال هزدي دان دراغ بايزي عالم الدمان سولا رادي أويس بيت سنة تلفزيون الطولا غازيت هر جورنال دا مقالة براق خلا
ريقون كل الدرابي دان دي حلط إذا ريزي حلق أرب جيجار بقخون نصيحة الهروة هل تتازي راخون القاعدة بريتونا قرقالة يثو سخليت أونيان عقل قوة عقل قبول هبورو مقسا كيداغو كيجو مانسلرب هبورو سي سببگي كامولارو سبب كامورب أنتي عجل غورو نهيجو توغو أي توختور زبازو مثال بچون بيچين أول بوغو توختور اسمان سرجو ترى سبوني سخلي شول عدينان هبورب وعزاقي نصيحت كي هبوني عالمگي بيت كلين أبن ريس هيجو روحانية بتربية بيشون أهم بوغو روحية بجانسيب راك قجال بتربية توغو بيشون قرصيكارو مناخت أبازدسا رات أثرب قوي هيجيل قويلغو بيتسانيگي تاوبوني تلي داهوغو صحوغو معناه يثو آيات القرآن ودا قديرسكي باقوقات عميرو رخصون روغو عميرو تبتسا سيرون روسون روغثو سبابو دي نوج كانت إديگي بطلموغو باهاغو هيج جوهر بترهنسو كلام هبگي راتقالدسا بيسال في بيخوگيگي رسولس أمتسي خولثو نقخي تارب خريب قرآن هيج قوت أدباج أونگيگي قرآن سوت ألابال تورازي قويج أونيگي قارب حرمت حبيزي هبرو قوب كاموگيگي مخرج تجويد ضعيف هب قراءة وطنيگي قديرس صالرزي أجر كامل بطليگي إيج أبيل جوهرگي جبرائيل ملائكاس كلام الله القديم قرآن نقبوسيلا قرآن سوت أمچالگي قحب كغاد خط إلا خط أرب أثار تين هلدات أدواتيلرو هب زمان باج خدو چاگو خط إيادسا خون راتقالد إينگو مصلحة هبوك إنا تاليح بوگو چي يستا هب زمان بخيلرو بخوگيگي أنهار ريجرو الله هستي أنت أبيل ابن خدا جبرائيل ملائكاس خلق أزو راك أزو تلا إيمان نقبوسيلا إيمان هيج إدراك ألغون راتل دا خوادي زعان راتل چوخوني ركي عمرگو سيك أبوغو رك إتلا إيمان بقخون بسرا هريو دسا بتئرهن دوتسات أوني باتسا دب أهل السنة إسلام مثلو أركانات لعنقرت إباتانيگي توحيدو دا چيزاري روح وقيو دا أسكور دورعت إدو تصوبو دي خولو دا روغل نجي نافيوگين إثبات هثلو نتيجة حصول هبي أي لا إله إلا الله هثلو حسيل فيك ألفون هبي حبيبس أمتسي شفاعة هبول ثلو شايل دي بوجي بوغل نجي محروم هروغي آمين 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 يا مجيب الدعوات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبير لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها وزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما
كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين الله ربنا ورب العالمين صدق الله العظيم
Alhamdulillah, Allah shiba vredstuje vugo, Dagistan aljanaslu ratqaldasan haburo. Salatkum salam fegi khiriyo habibasta, hadis eslu haqasut jindit sabitsum taro. Cingi Allah razif hon rokhagi ashabzabi islamiyev din bos hon Dagistan odesharo. Darajabi gitsikun aljana halal thagi hadis hada naqritlun jihadat raqharazi. Hanji int ame watsal bitsinin daha khabar Dagistan iqlimaslu qadrugun qimat hayzi. Qudrataslu Allahas aljanaslu ratqabun jindit tsartara ulka helikhani terwatan. Ватан бутли абуни иманолда самуго, Расуласу хадиса хедин битсунебуго. Цинги асхабзабазе Маккао да кинниги колкол динасли кани хиджраги битсумуго. Ханжи Дагистан адаб дин батсадго цунарав дуняласлу букназ да бак амир батиларо. Бихарасли қиматлун хақ абраи битсунебу бусурман чияс хелде инкарги хабиларо. Ханив адаб баркатки кимниги батуларо, кинабрак хвосханиги ресбуго нитроххези. Buguni shiv jahluyat jibi ilmuyim balib qet tsotso aqquda hazda uyan kolaribani. Aljanaslu ratqabun tsarvugeb hab Dagistan tsiyab din mansulezde mirkhini halal telish. Halqun ahlu taqayat sunat ihya haburab ay sunat ago haburab habibasu nazratki hanisa qotun kolish. Aqtabaz ad korgithun tariqat shulat harab shamili dawlatase fitna qarirunecho. Fitna tlijum bukuna borchiza bislik echo he borchiza buraste bussunin hadis hugo. Hasad alda thongore ila hecheb adawat ay tushman ilaj hecheb untuda resline habumugo. Hesiye daru darman bati ode khul hecho beterhanas tsunegi ahlul hasad aldasa. Ay reket huge hasad Tsugiyeste khumuge el khubsi heb daru hecheb untibugil bid'abi amir fidaw alam fitna yasudki aqil imam zabaz akhaz da bitsumugu bitsarabge haqthana berodagi bikhana bid'a cha'i tsikindaw tsa khalqalda githuna khaliqasu fazlu tsob hezda hekezi qoicho hilagin makru gore hezurek etlathicho Bitsuni dari sarab amal khadize bicho $1 asir harun ragicho gororchicho. Raqlilo adamazul umru hizdat khana imiro chiratqada ayib hecho gutuna. Udore biotuna kolare raga habuna rachini antecho go balahal taditsana. Batsalgin tio ragon turdutsa bichikule bichizigo kolare ragaslugi tamasha. Tushmango watulare ayibio chi heche habadin tlulare ala gajabikicho. Beterhanas hukmu khadu sik abathegi sik ashina habizi umara alt amigi islamoda tenkolel kantizarun rihagi kibi khumatanigi haqa muqtirachebi chachana zorat qadara qlila bayraqchagi biol udurit eze tokab khamatugigi fitnayasle urgulil allahas chizaregi ilahi anwaraz bets araqaw gangagi bitsuna alimzabaz adamo nit kant eze netle qari indal aqlu chidaqvatulil Chiada adinitler aibi khulerisu aibi tsunk athaleo nitle matulum kolin. Adegi alimzabaz aqlaslu haqqaslut nitlek batibitsuna chidai qariindo. Chidai tlezegi hecheu turabgi bosulareo balidande chankhadu aqileski shibili. Ay tokhalchi. Bachinago otsotlar koilan abibugo amma borchon unkhadu rach kondo busunaro. Busurmano chiyase sabro aljanasluqu ahlu sabri kidago miqsakani ra'incho. Ay sabro bro ahlo. Qosra Fir'aunitsa Banu Israilaz da haburo da reslara zulmu jan utsize ulu alamatlu qaadin qaslugit amun turun umumu khara hukumat assa indal heb hekezi qochogo qantseze nit khuhindo tarab untuye daru miqsa habu kole hasilgi balkon tle hecho bachina tso zamana Allah sebotlani fi qaticho az tefli tole brit oqli kamiloro ra'o kamra maydan buqunari mugeslo Bitsuna go khutara qisaudet adrusunt anchil homer begizi hanjigi baybikizin. Beterhanas tlonetle chobogo shara ni'mat shukru hamun rexsezin barkatas lebukin. Barkat umirot aha Jibril malaikivit on jabaras mi'rajode ahn unev sordoyas estat so tsaq bertinav ajaiba Jibril malaikaste bakin avon. Henib ghazab imo khizan jalgutun Allah as Derbentilan avone tsaqot sevesef shahar heslu ada bechedav tarikh ko batilaro Heb zamanoda derbent fnas sangar
سبسان هبون شولا هبون گبوگو حالدا تانی گورونی تاریخ دیده سالارو سالز بیت سرالدستان با سنقو قبایان کی قاید هجریه تاریخ شورا میخواد دروین تا قصد هبون اصحاب زبی قاچانا اون قذر گلی بالا بحر چیدن دی هون هزی نخ من سیاسی سامانگین ربیع تن رکعت ایمان شولی و رسول سو اصحاب الله سعودتون سفر و درک خانه اسلام سوق روح حلقون راغز غرایو دا قلبت ازو عسكر قط اشولا هون هبرق صرف حلو دا حق المجاهد زباز حديث هذا نقل ثون الجنت أسبيشنا نتلر داغستان دا دين سو تلج هز ثونا هب زمان الخليفة معاوية توك أنا دربنت سو خانس دا خبر هزو رعنا هزدا دان دي واغز بويا حربوك أنا قدر أقول شيء بتئر بوس هنا دربنت سو خانوك أنا هو بويا توصات ران هنج راغز بايبيخنا راغ بايبيخرو قويا قاقرو علوق خباز قو أزرقو كفورشي جوان راتلا دريخنا نقيا قويا تزو كوتاك هذا حنقيا صحو عربا سطلا أزرقو تشيتلوتنا الله استموج أرو كاميلو بصور بي كاك فايزي تسويو تلوهن تسوغيز خالشين خوعن خاقان العسكر سو سبير أزر رغوق خان رحمن اسكرغي باقون هيب قويا تساقي جوان هلدا نقيا قويا قوس هرو مرعون زبازي جيندثون تاقاو كوميك بوك أرب روخيل سو كسيك بلحن كوكو تلوهن ننجي كوتاك هراغر هارون بيو عدورت اون قبل قويا كفورو طوران قتنا طورون جوغو خاقانجي راستاق خونورج أنا راستات أدروق خبان روح تونون هنوج أنا هس رخ خراب يحبط شون بوجي دانديس أنا هنجي عربية شر خدا يراغ بنا راغولا بكور برت أنا كفوز بغورنا غورا رزق قدرجي اون قويا أنت أزار شيء سباق هندلن خرابك أتويخنا ربيع سامان قن صدق هيو قويا شهيد سنا شريعة سوك إيغو حبيت صدق بكنا رحمة الله ملائكة تسخرك خهرون هزورات صدا روح وبرزخ خد الأرجنا ربيع قن سامان جانين خبر جندك خشيدو خاقان نموس تجوجو دربيت هدي واجنا دربين خيخون بوجرا سب أزرقو چيكيتون أنجيو ده هنجيجي جنسكو نخوصن هب زمانو ده هزي كوتا كبرق إكانا خورزا رقوان صاد قطعون قاريد وحلبوك أنا قاريد هتأسا إني صاد آران خور باج إني هيج إش كوميكو أبون كاشيشا سفرورتان كاشيشت أدي واقعنا قامو دي خون أبنا إنجيلو دي بوك وخبيعي جين سامان روك إزي نقخد كفورزا باقيب جتون ومسلم هنويت إزي والدي ساقاز تون كفورزا باقا باقخزي قط إيادا قيقو أزارجي كيرتا سارا خان روغو كوربازي قويودا سا خول قط أراو حلوغو كفر دي روسنا شرك دي خون هيت أنا هنجي شامل دسا مسلم هني واج أنا هنيب خلق أج أنا عدل نظام هبونا عبد العزيز جواق خون حكيم جت إيو تهنا إيو ترى حكيم جي عبدي أبون صار وجو إرمينستان ودسا شوك أنا ميتنا نص هبل سنة ده هجرية وتاريخ شانا عبد الملك اليزيد خليفة نوك أنا خدوجي دربين تادي دوغو كفر تيك أنا تيدا سانجي هني بعسكر بيت إزكانا مكة شهر الدسان عبيد ابن جراح الله سعودة سفر دواق خنا إسلام القرآن تزي بعد صدمنية هذا دربين تسرق خده مجاهد وغرنا غزوة تسرق خني غرابو قرشين زو شام جن العراق الدسان عسكر دندي هبونا هل زمان أبوني خقان الواس باشانكي إمينجي خون خانسودا دربين تهدا وكأنا أي خقانجي خون دوسواس باشانكي دربين تهدا خانسودا سليمان البوعدة بدوك وديا بعسكر قون عبيد وشامل دسا دربين تهدا قوقنا بدر ودرشت أرى رسول الله كينيجين شيرواني ودرشت أون هنيبشي هبونا هيل خبر جديد خشون باشانكي حلغنا بودان دي هبيو دي كفرزة بأحنا حسين ين أبورا خلاتك خواج أنا خلاتك شلات يكون واغزي حدورتنا حسين خلاتك خي باشانكي شانا أبون أرشاني سين أبولو تسوليزجيا سبيتنا سينجي دان دي وقخني عبيدو جي قاج أنا عسكر وطاق هريزي ثق إلان خواكنا خيداق جين تبس هران كياغو جي رقخدي كيبيتلون عسكر رسول تصوصق قابيت أنا تنجي نقيا بوغون ابن جراح عبيدو دراوغان أبولي باق أدجوغو أنا هنجي كفر زبازو بودو أحوحوت هزي أرشانيس باسكويت أون هيوغي محكان هبونا كفر زبيغي هالغي خادور تتصاد الشانا شارك إيغو عرعدين تنكزي بايبيخانا بحرشيو عبيدو عسكر وديك أتانا علوق خبازو لك إيت قاق عرب شاران فونا قرآن دستان آيات جنس هزي تسالنا جاهدو في لاهيان أحن هرات لهونا الله السودين سو قروح حلق إذي حدورو قاق أرى غابت أزو چرخوزس
ცირიბანა ისლამასლე ულოთონ ხოიზე ყოტირაკხარო ხირიო თაბიინაზ ტაბიდი ბაიბიხანა თაბას ჰარანოდე ხონ ბიტ ომუკარო ყოყა ყო აზარგოჩი გონ ჰებ საათ ადიშანა ჰედინგო ანც აზარჩი ხაიდა ყასლო ვაჭანა ხალიყასო ქერვაყე ქოთაკალდა წიკან კაფურზაბაზო ბოდა ტაბი შეზე ჰავუნა შუშაკ ხელგი რაჯარუნ დერვინთ ქორდე ბოსანა ყაშანკი ხან ჟუგოგი ანჟი ხალაოდე ხონ ხოთ ათაროგე რაჩონ რუჰ ყამუნ ტურუნ ანა ტურანიგი ტუჭ ყუნჭეზე ბაშანკი ბოტლიჭო ბოიოდანდე ჰარიზე ჰანჯიგი ორთან ხანა გელბაკ ღიზლარ თირანა თათაროლდე ხონ ანა ირანოდე ვაჭანა შივნიკი ჰასილ ქეჭ უსურები ჰანჯიგი ცრე ხონ რაღაცანა თარღუ ხალაბაკ ხეზენიათ ბაცადაბუნა ბაცადაბნიათ ასონა თიჯარ ჰასულთანა თარღუ ხალაგი ბაკ ხონ ბაირაკ ხალენირჭანა هنجي هاس قاس تابونا أنجيك خلباك خزي أما هلدا حلق أيجو حلاها بنقرني الحرب خدعة يعني حديث هذا بوجسلو أي راغ حلا مكروبين هسلو كونك هذا سون خلباك خزيك أنا هباك خزي بيت إرثي عبد الله هنصار بوجي وتسلك أبا هدورست أدبو سموك أنا الله سعوله شون خيز جندي بطلرو ديد صدق وق خيان بويو دهس أحنا يحوج البحر زول خبر أزرشي عنا عبد الله هلغون صدق خلاودك أنت إذا إيجو هكو تولالجي تون بچانا تأكتك أرو قولتون كفور زواج بيخنا بصور وزبويا خلابك خلق هيدا باسكو هسلو خانس قطيب نخلصنا بالخيا سراق خلدا أيوان أبون صاروجي صدورا باك أتوقون تك خلاودا جان تنجي شرعية بعدلو أنجيل دقي هبون ابن جراح عبيدو تأدو سنقخ أنا إسلام سلبيرق خلدا غير سنودقي جان أجو جو مكاودي الله سواتشون شان نسيو ده أنت إلى شوي ده تاريخ شيء ده شامل ده ناصر الدين شيخ كي دسا شامل سورات دسا شرب كمكي بچون غابت أرغارنا راجون إسطنبول ده رشتون شيء هبونا هني بعرب زمان بان غرط وق شولا هبونا شو أزر بچيو جب عسكر كون أبو مسلم إسطنبول ده سجيت سوي خون وغارنا راغل كانت أبونا كفر زبي غورنا بصور من هرولا جو هندوستان ودشانا هنيجي أبو مسلم كيقو تايلش أنا عسكرة حاجاتها بيراق حضور أبونا هزول عادات وك أنا بوصور من هبون شينا شيبا بروسو جدير قو تشي بيت إرثون تولي تنجي كينو غوري قانت أولغو خانزا بزدت أد حمزات الناس وصلو قراشي أو خانتان خدو دا غيسانو دي بيلو ورانا بيقون بوغي قوات كيباتشون أبو مسلم أقخان أبو مسلم الخبر دا غيسانو دا تانا دان دي رقخن عورو عسكرة رقارن عروس هاگون صوتنا قوچه قوة تلوهنا هبراعون عربزگی باشکوت اخر خبونا تاقوت اکرا قوة داغستان صوباتون دان در رقخون برهنی کنگورت احزدتانا هنجي هال عربي المكروس لأورغانا غورت لزهروگی جبان عميرا وكوين هبونا كفوروت ادريتشان جالگو نقخت اورانا تولگو هبورا وكوين اخ كينوگوگي غورت تانا غرايو دا كفورو كاندت ادروسانا كوين اورهيبي كانشينو كينوگو هلاكتانا هيو كوين كونان خارزو قدارلن أبني أنت أزرو دخدو نسكو ودبخنا خود أرب عسكرة لو بيخا خوشي تلوهنا بيت إرت أونون روح قامون رقرقت أورون أنا بصورة بتسهنشي خوشابي قد إرت أنا چورختوز دا براخشتون غزاوات باي بيخنا خلاصوك خداغستان عدوسان كدوبوسون كينوغو خلوهن روك خراخني خدوسان إرغاشوانا خونز ديريل تأثيو دي بصورة بريشتانا بايار ابن سراقات خونز ديريل خانوك أنا خون ديريل تأثيقتون توشويت أورون أنا شهداء أزو سيد حمزة الناصر وثو أحمد الثمالتلان معصوم بيغ خان فونتانا خدو داغستان أثو بيشون قداو إمام فون أبو مسلم شيخي جوغو تصديقاونا داغستان أثو حكمو كينو نيجي أمورو إسلام أثو كرشيلغي هستا كدوبوك أنا هيس وطن فون كوروغي خونزاق شهروك أنا خويدلغي هنيوقون زيارة مشهور ثانا رسول الله إنسوات عباس الناس وثو قسام الواز شهوالي غميكيو خان فون ثانا شامخال خانيلان أبون تأكتر هستابوك أنا تألغو خانزا بزوقا خارجيس باك أرولا باك أرادو خارجيسو خموس باك خون خود أراب حمزات كي معباس الناس لبازي تلولا إسلام داغستانو دي هب حلو دباج أنا حبيبسو شريعة قانون فون بيتلان خانا أبو مسلم شيخ سو ريت أني خلعت هذا خرية قلب القرآن ياسين أتقام بوك أنا أي قرآن ثراك جندي أول سورة ياسين هي خلعت كي الله سريت سوقو نتلي هنيجا قابي خزي زيارة الشيء أثر دغرت ثوموجو
ტადვალებ ჩარამოლა ხალჩენილან აბუნი ინა ფათაჰნა ლაკა ჟინდა ყარავუკან ქინადგო სალჯუბუგო ებ ხალჩენ ჰანისა და სინგი ბიყონ უმუგო ალაჰ ასარაზი ულოჰი ტადუსინები გიხა აბუ მუსლიმ შეიხას დერვენ შაჰარ ყაჭანა შიბასლე წაროგიტლონ ანტლო ყვატკე ჰაბუნა ყაისარ მაუსილ ჰიმს დიმიშყ ფალასტინ ართუნაბუნ ანტლკო მაჰალათადე რეხსარალ წაროთანა შიბაბ ცოცო ყვატალდა ავალმასკიდა ორანა ანტლებილ ყვატალდა მასჯიდულ ჯამიაბანა აი რუზმანბალი ჰელდა ჟანერ თლუჰინე ანტლკო ბაბგი ჰაბუნა ანტლკო ნუცა ანტლაგო ბაბადოგი ბატაბატა წართუნა ოცსებესე ბაბალდე ბაბულ მუჰაჯირ თუნა კიებილე ბაბალდე ბაბულ ჯიჰად ვუკანა შაბაბილე ბაბალდე ბაბულ საღირ აბუნა უნყაბილე ბაბალდე ბაბულ მაქტუმინ თანა აი ნუწბუდე წარო შუებილე ბაბალდე ბაბულ ყულათ ვუკანა ანტლებილე ბაბალდე ბაბულ ქუჩალ აბუნა ქინა ვუკანა ნეგი მასლაჰათ სულჰ ჰაბიზე ჰებ ღაფუდუ ხან ონე ხანასკო აბუ მუსლიმ შეიღა სანგარგი წი ჰაბუნა ჰებ სანგაროდა ჟანე ვიარაღ სეზე ვუკენე ბოჟი ვუკე შული ოსიკავ ცორუკიბანა წიაბულესო სანგარ რასლათლეგი ბიჩანა რასლადა ჟანივგი კუდია ვრუყავონა ჰებ ვრუყავიესლოგი ხასსა მურად ვუკანა ბაკარა შინა ფიქ ჟანიბუსინე ჰაბი ჰაბრე ხსარავ ჰალოდან ეთერ დაღისანოდე დიმბოსონ რაჭარაზო დარაჟები წიკკეგი დუნაოსლო ურღელთონ ალაჰასო შარაწონონ შაჰიდლონ ხარალაზო ხოლო ნურესლო წეგი ხასკო შეიხ აბუ მუსლიმ ჰესულტოგო ჰალმახლი ღურბათალდა ხუტარო ქინოგო მუъმიზები Kubra vilayataslo maqamoge hasulthon Habibullah gon sadaq raqgeo daratagi Rasulas bitsun tarab hadisa da naqritlun halbat shara shinazi shagi rizwanun akbar Kufra sutluk arav aljana suratla da İslam betlaralazi khur harzaya bachagi Habt assa in hicev ni'mat netle sheyase shukru bit irhanase hal sabashun amro Hezi shukru habi netle da nafi kola nafi ubaze bizi tawfiq Allah hastlegi Ezo barka şafaat nitley kamugigi kufr nifaq aldasa tsunaroson khutagi Xadu baçune bilgi Allahas toritagi İslamaslu biçitlon baxibugil tluhagi Biyal udurit oleb zamanat assa agi adbusun he baçine qotigi batugigi Barkat hiç el din hiç el dunyalaslu abna az urgulel fitnabigi qalğurt erusagi Rahman Rahim abura durgo sifat haldasun Dunyalgin ukhrayoda Allah necede gurha نجر عيب عنقرت عفون كريم فدال عفو هبونت أسطلون بتشابي قاي هبونتي أبو مسلم شيخاس بصور من همون خدوب داغستان ودت أدي چانگي قريفي كانا راغل طالا روك أنا خيس هبا ستلوهنا نتلر خلق أسعوني قوكي دا قوحيخانا أنتلون سيودا خدوب أنت إلا أنقويودي هجراي سلو تاريخ بخارب زمان هودا داغستان أرض الجنة نتلر عزيزة وأولكا عروس بديش هاسو كرشاري دا غرطكانا كفر بتسالحنا عن إسلام دين ترينحنا إيمان زعيلحنا عن فساتي عمرحنا عدم وكويش خدنا شريعة نقخكانا شنوسكو سون زمانا هاو حالات فرطب أنا
الحمد دوي الله أول آخر هيج وخان خالق شنت أسائن جو مخلوقات شو معبود درعي تمزات الداسان رسول سرور بيجون نقي بعلا ما شو ابن رأسلها براو اببرتين بنور الدا محمدا ترتراو تسبحها بنه بنوراش درقو دوشي توناراو شبقو يلدا أنت أزار سنه بكو تلدا إندال مرآة الحياة بيجون نور الدا تبكوراو تنجي جندرقو هيئات بنور الدا بكيدال برتن شيت أققو توكاب تاوسا شلباتي دال تودا ساعي مرنيشون عرقا شل آثر بهون بالله زيكوي جوغو دوي سجدا بها روراو ابن رشد يهبورا بشو يبقو سجدا ريكون شيبا بقويل شوغو كاك كامل هابون طوبيتي تاها ياسي صيغة شون أمتا شي رحمة شون معراجا شل صردوياش فرس شون تلقيها بوراو تنجيه بتاوسا شول صورتي يبنور الدا بنتا ربعت الداسان وحقن قلم بجاراو لا إله إلا الله محمد رسول الله روح الدا قازيت أمون قلم حيرنها بوراو هيصل خيرا شيت أقشي خلق الدا زاهر شيزي خيري يزل كاميلا رسول وكنت أتيني طلقو مخلوقات شول سيده وكن شيزي استيت أتسي بصلاة دوتا قبيت تراو نوجو تساقي بيتيان آية رشتون كشراو صلوا عليه أبون أمرو برتنها بوراو صوحو صلوات بيتون تاها هاوني استي أنت قبيتي زي دون ساقوتيها بوراو على جخيري بصلاة سلام دودي أوراك أهلو من وكين شيدا زنني جيتاقي أمرو يلدا نقريتون رضا الله مطلبها بون تاميزين دودي أحي أمة خيري وحبيب مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما بأبديا بصالة سلام شيء الله خلق شلق خيريا در حبيب أحمد دا
دودا قدرو باشدا بشبقو هيج بشا يلدي شارب نعمة شالارو دنيا الآخرة تلدا در أمد شن الله هاري يلدار قرب حبيزي حلقولارو حقيقة تلدا شكرو شبه بلب أوراق إنارو لقو يزدا قاسيت لي جن قد حلطون قاري عليه جلقوكون عايب كبير خيلي بأخيار ظلم مصطفى نفس الأمارات هتا جارب چر خلدا بوغيب دودا ساهو قرب جو قدير صلح جلول هاري دودي يا طه تساتلها نجدا طلقا خزائن زول باب الأعظم منشدا أمل هارون راجرال راجي رسول جانيري نونا هل عمر هارون عايب الدكانيجي دائما بتوبوني جير تواب الرحيم سدي در سنة تنقاديا شحايا بها نانيجي حبيب دودي كل شولا رؤوف رحيم سيدال دنيا لالدات أدبوغي بتلقو مخلوق شانيجي ونشاجب قلبو يلدا دني رازي وهيجو زبرات لا شلط أبيعات توبا نبي خانانيجي نونويكي جلبي رازي بوغي براحة شالارو روح لباكون در نوراش دنيا لغنغي عادينا عالم بيجار الداسا باين جوتا ديرو خيل خيري يبرو ضايل دي منوصن شارب عذاب شجوتا دي مصيبات أسر ما نب خلق الدي خالي ترهقوني لان قبرو يشوشونيجي قوة در جاغو شيدا جاغو يبرك بوغيزي جلع رب دوني يلتون فردوس صدي آنيجي فردا والرور خارزدا من دائم ويكول شو دربيتون رك غيبو جيل غاري مال نجرو خيزي راقي أحمد فردا وال فؤاد زدات هارال دودي صلاوات بيتون صحبات الدارو جيزول صدور العاتد هاري غفلة من ويكيزي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما بأبديا صلاة سلام شيء الله خلق شلق خيريا درحا بما أحمديدا
محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
طه يا حبيبي سلام عليك، أحمد يا محمد سلام عليك. طه يا حبيبي سلام عليك، أحمد يا محمد سلام عليك. طه يا حبيبي سلام عليك، يا مسكي وطيبي سلام عليك. يا عون الغريب سلام عليك، أحمد يا محمد سلام عليك. طه يا حبيبي سلام عليك، أحمد يا محمد سلام عليك. طه يا ممجد سلام عليك، من زارك يسعد سلام عليك. أحمد يا اتهامي سلام عليك، يا خير الأنام سلام عليك. طه يا حبيبي سلام عليك، أحمد يا محمد سلام عليك. من باب سلامي سلام عليك، يا عزي وجاهي سلام عليك. سماك الإله سلام عليك، يا خير الخلائق سلام عليك. طه يا حبيبي سلام عليك، أحمد يا محمد سلام عليك. أفعل كل ناطق سلام عليك، من سارت مطايا سلام عليك. من رب رحيم سلام عليك، من رب كريم سلام عليك. طه يا حبيبي سلام عليك، أحمد يا محمد سلام عليك. طه يا حبيبي سلام عليك، أحمد يا محمد سلام عليك. سوینگو هیچ بچیراق جانبك راب كرند قلبو قيمة بروضا قدر توك أو طه جاني وقان شراب شلم راك أرضي عائشات الروق شفعت بوت الله بطوق أنيب هدي سلق باع قردانيش عشق برها رازول مرتو باليب طيبة تلدي سفر بكيني آنيش أورق خواد رب حجاز رات لندي حلق لبكت آنيش هجرها بيزي سوجي هذا زول خلق نجي آنيش الله سلن خدا دنيا تزي دور نور بخولاري البرزو كان ثوقي كنقلي بوسيلي بيا رسول الله دور فيوز الشاخون تشوري جبراكات شرك بنفس الديك الكنهي قيلب كوثر الشوشدي أمة أحولي روح
زو إملجي دور وريس ليدا دير جوزاعي في ليات زوزو دانيجي سليمة بنفس الضا عيب تاقبوغو بيشاستي شويات ليدا للشون روجيل دور خلافة الجيرة روجيل رك القاري ثيات قرقدانيجي قدر الله صول الحمد لله در سنت توني زي حلق جونيجي حلقيني تلارو ترايا بلوغوي توبو يلدا جزير سجونيجي راحت خيزة بلا خراب شير خاشو خيزي عن رات لودا
اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا وصحبه وسلم. اللهم صل على آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد
دا سبقوني نقبوق بجماعات سبي عاد بخولي الله ببيت رهان. الحمد لله ريت بيت إرهانسي تقولغو مخلوق أشي رزقي بيتشاليو زرابز حلت أرب لو حلد قرب حكم قدرها بن علم خيخوليو تنجي صلاة سلام أورغستي دين الإسلام شل سيد شنوغيو إنسان شن رات الدويجي قروني جندير حكمة زو حساب شواريو حبيب دور أمة شن دون ويجارسي فديات عمير بوغو عمرو بوغو عادي وخان استتسويتش يشول أرغل تسيكم بوغو دون حنقون وغو دينا شول قرهيج إب كارچانا بچورخول چانگي عزر بوغو بيچ استشالب بيتسون حلق وارل خطارة تزول خوال عمير بوغو كاران دا جانب كننجي بيت إرهان غفور وغي شول غفران الدا سخول قد كولارو قدي رسول حبيب مونجي وغي شول دور شفاعة الدي انيش هبولا الله رازيشيجي من وطلشي دال وطلر الغن رقين حق بجيشي دال حبيبي لان أحن أحمد تصالدون صبعت إيدو الله قرحي هارلا دنيا القاشو لبشون باق ويخانيجي قطب يسول هرمال هشوت شنوربوغو هواي الدات صابي تسيكون كانيجي تصار برتينوت أهالت أكشانا غوانغي تقولغو أنبياء الخيراشانيجي خاص هونا حبيب رحمانس أسكو إزول درجة بيتسيكون قالشول قانا رسول أصول اسمه عرشالدا علامة شول سيد هوك إنشايزي إسول بيتين كامون كتاب رشتيجو كاميلا زول أسيل زاهير هاويزي زوبال راتلال تورال مخلوق بيجانا جيوغو بيت إرهاناس صلاة جيبيتون توق هاونا أحمد أنبياء زوت أدنو محمدا خطاب جهبون خلق أشي رحمتشون ويشانات أسان الجان جوجاحة شل اختيار جيتلون أمة خسار شل بروخ البركنا كنوز زل أقفال سايغت كيهابون سلامة شل هدول وخي زونا أمة خيرية صلحين قدالون عطسانات أريق علمت أعني لانت أها پشمان شل تهيد الطلنا دنيا الغان غرال هب حكم قطب يسول نور قد إب ظاهر خيزي زمان عنت إدال عبد الله إنسوي أمينة تسا حكمة زل بحر أحمد هاونا هاشيمي يبطلبال قريش يزدي قاشر بقشان شهر ربيعة شهاب زل رئيس كدوي جشون شفاعة حق لنا مهاجر زي هداية نصيب الأنصاري زي الله سو رسول سيغت لنكنا إسلامي يب نختات أريد أنشيناز أهايا سيچرختل قربان لنكلنا قطب يسول نورش قوان غرب كعبا إخيز قصلوا قوة علارو علم دول حرج عرب حرام شورات رتل دو قبولا هنيوغي وكون هجرايش من أرو مدينة يلدي دونجي أحمد حلقون وكيني حرب يشبوس هرب مكة بيخون خول نقبسي نبي سودو لبريك إل من وطل إنري خرب خلق الدغورتان خيزي نيجي واجه دون باقي عالدي عقيدة كوهيج إبقاوم الدهورتلو قريد وجين حبيب قرحة منديدة دين الإسلام شو ساسكو قط عرب تون أجي عدو بعمره يشتسناق علم طلبة شي شراغو هيج إب تون خراب شيء قب شراب وطن يتجعل عرب حدمات العمير شون علام جاهل شون عبادة بصرة شون صورم بوجي بكوتس
هنجي عند أمي واتسال عشق ونجرباتني علامة خلق سيد حبيب الصل بتسنين بتسن سبه هبورا بحسول حقيقي يا منور قد إبزاهير خيكول مولد جبايبي خزين أدامي دسن قرب أصلاب زك نقوخون أحمد النور رشت أنا عبد المطلب دي عبد المطلب دا هلدسن خدم مكيك جندير مغزاكن قد إب رخص وجم بكنا هم نوراني برخص زدو ببخون أنا زدو سن عدو باج أنعرشين بغيت كوهنا غد أودا سوخيرالشي خورخون جندا بكنا منشي ويلان هي قدال نوحو جلان أبونا نوح قعدين غد أودا يا غد العرق إلالدا عبد المطلب تسخور خنق أستهبنا هب غيت ألدا سندوي بطأهج إن أبونا هني عبد المطلب مكيدا سنورج أنا خزان هبون خدوسا أبو الله هب هونا أبو طالب قن عباس عبد الله كي هارونا وهاي بالحالات ياتشون هيك حمزات كي هونا هل شو يزولغو إمين عبد المطلب كولا إن سود نقل كرب حبيب الله سنور هستاسن جندير قواس عبد الله دشنا عبد الله عمره يخل علق هنخدي واخون عبد المطلب هسي قزانك أرغنا أمينة خطبت هبون وهبود أسقو أنا إيالغو جرازيكون خمالدان دي هارونا وهاي بالياس حالات كي هب سردويا خياتشنا واسكي إمينجين صداق بحرلكم كوهنا إبيلكول أورهبي أحمد النورباج إندال بيتنا حلق أولار العلامة الكوهنا هب سردويا أخانا قريش ذو الحيوانال حبيب الله هاويزي أمينة قنش أنيلان أبي قبيس أبو رب معردت أدقواخون ملعون إبليس تشيج إدون شايد أبي رك أرنا رحمتك الأورق إبلك الأرهوي واجعن وقيلان أبون قوشا معيروق فنا رزوان ملائكستي اللهس أمرو هبون فردوسك الراهبي هبسر دوياك راهنا هيدنگو أمرو هبون أحيزي ملائكت أمون زوبال راك الدجانب خبر جت إبيت أنا أها أرهي واج عرب أمينة تدك هايج رجشاب زبوك أني باكلي جندا قايج باق خودت خدا كعباك هرقوبك الشنبراك باق كده القدعدين قاسين روح كونغنا شامك الكايل دا بصرايك القصورال أسقورو جل كينيجين براز السرج أنا رسول أرهي واج عرب أتسبسي موت على صور خطاب شي واج أنروخ خلجين دا بيتسنا دور أرهي واج عرواز سيد المرسلين وجين أميناتي دي اسم حكانغو أبونا منشيبشي كوليو أبون أميناتي تسهيقون هسول إمن أدام دون وجيلان جواب كونا إي أبيلي موت أخيط أتسبسك كينيجي سويجي بات آياب چياس دوغورو خل بيتسنا دور أرهي واج عرب سيد الأولين والآخرين وجيلان هسكي محكان هبونا منشيبشي كوليو أبون سؤال هسيجي كونا شيس أوراق وجيلان دان دي هوجيك أخانا خاب أبيلي موت أخوك نوح أوراق واج أنا هسكي أميناتي دا دوغورو خل بيتسنا قبل موت أخوك إدريس أوراق شنا شو قبل موت أخوك هود أوراق واج أنا أنك قبل موت أخوك إبراهيم خليل الله خدوسي أنك قبلك إسماعيل ذبيح الله ميك قبل موت أخوك موسى عليه السلام إج قبل موت أخوك عيسى روح الله شنا شواس أمينة دا دور أرهي واج أرواس أنبياء أزل ختم وجن روح البركنا ربيع الأول كل أنسئلك إبلك الله سو خزينة خلق على ظاهر خنا خليق أسو باكو يا نور المكنون الدسان فردا والنقهروسون زبالرك أغانغنا زودوسان عدورشت أن ملاك سبيراج أنا ملاك سبزدا خدوب صوت سبيراق بوك أنا باق خودت خدا كعبة خلط أخدا ملاك سبزو كويرا خباب جوجي هبج أنا زبالز دسان صبي دالن عدوري راج أن علامة خيراك هرات شرق العدين روك أنا راهن زبال راج أنا حنج أزو برشت أنا زبرجت يقوتك الكرقال هزدروك أنا هلبرتين الحنج أزول سورة الدجال روغيل سيرون أمينة الروق ملايك سبز بوسنا بيت الله الدعادين سيرون أواف الهرون أهل روخ الهبوليل روحين عن روك أنا هلبرتين الحنج أزول سورة الدجال روغيل سيرون أمينة الروق ملايك سبز بوسنا بيت الله الدعادين سيرون أواف الهرون أهل روخ الهبوليل روحين عن روك أنا رقب چيگو هج أغو جيگو تحييك أراي راك قاريخون أمينة رحدخون كوهنا
رخصل مسهدل رارال عرتل أباري قلقون أملاك هزول توق هوايال دبيخنا قيشاراي أمينة الخنه قزق أسكنا كوربهن إبريق أزول تويب جين سبوسنا برازداگي بيخيج إب بيتسوناگي راعيج إب عزداد سنس أروراب شراب جين سهيقنا قيشاكل حالت أساون أمينة راحت خنا وحدتكل راحت خوي جيجريك اكبوك أنا بيرتسين خياكل راقك جال عدينال ريجنج إل روتشابازول جماعة جندت أديكلوهنا هل حرول عن زبازوك زالما فرعونيتسا ظلمو يلدا خنج أراي أسيات كيك أنا أمينة قاج أدرايج أراقن كي هبوراي هي امرأة الفرعون يك أراين بيتسنا عفل عبد الرحمن الإبل أمينة كي قبيلة خنيك أنين أبرالجك كهنا أحمد هورب حلق رحمك الله أبون ملائكس أحلب هرق الدراعنا الجان الحرول عن السيرون يسنيك أنا ولادتك أنت أمينة تسيك أنا تساق وديا بيرتسنا بصهيبة وحنج بجعون هب ساعة أمينة الشيخ مكير قنا راختلت إن الدجاني جوهر عدن واتسقو موتس عدن هميرقون حبيب الله هونا هب سرد الخراك ليلة القدر يخول خراك يالدا سنجي خليق أستوك هبونا هورا الساعات هذا تكبير بچونك أخراو الله سرت سبون سجدا يالدا ريچراو رحمن استخون وسون غرغدي جوانا جوجا حلدسن أمة ترقي لنهارنا أمتك غوروني روحي جندي هجئو هورا الساعاتك أرغل هزول هبوراو هدينا حبيب السل أمة خنك روغي خول راجعه وقدوهون هنجد أدرقينين أدعنا الله إكرام جندي هبوراو هسينك أدرقينت أقودا هبجوبوغو جندي علو مخلوقات بيجارو شفيعسي شكر هبون نكيقار عالدي بقينارو راختالت إنال داروغلت ألغو معادنا زي مستحق القيمة القيزة بجارولارو رحمت خون جيويت أراو أوارك هبوغي خول نكيداغو حلق أراب هبيزين هسي تعظيم مرحبا حبيب الله خئشار ونور الهدى مرحبا حبيب الله خئشار وعز العراب مرحبا حبيب الله خئشار أبو القاسم مرحبا حبيب الله خئشار أبو طيب مرحبا حبيب الله خئشار ونعمات الله مرحبا حبيب الله خئشار روح القدوس مرحبا حبيب الله خئشار وعين العز مرحبا حبيب الله خئشار وعين النعيم لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد حبيب الله لا إله إلا الله محمد نبي الله لا إله إلا الله محمد صفي الله لا إله إلا الله محمد كريم الله لا إله إلا الله محمد رحمة الله لا إله إلا الله محمد أمين الله لا إله إلا الله محمد صراط الله لا إله إلا الله محمد نجي الله لا إله إلا الله محمد سيف الله لا إله إلا الله محمد ذكر الله لا إله إلا الله محمد حزب الله دور شفاعة شويل أنيش خلال داروغين شانيجر مجلس هارولادو دا حبيب دور أمت خن راتي دل روخل هبول الروغين روخل عخل حبيزي هارولا وجه حبيب وجه إنال دي بوجيغون نجد أدراق خن روغين جواب رازيغو هبي هارولا دودا حبيب روك إدو دي بوك إناختان دي راك أرون روغين رحمت بيك إزي وجه هارولا دودا حبيب هداية تكل غافو راهيزيك أوليف هجين قلال جروسون وجه هارولا دودا حبيب حياتون أحباي دال عيب هبوغت أها أطفالز أمومزول أدبكم بقنارين أدبتي محبتك جانب عن قلكول نجر أدبتي يلدج أوغت أسكوها يا ربي بيرتين هبي حبيب الخوغين روح هو إن المحز دخون صلاة سلام الدخون يا ربي رزقكم كي حبيب الصل شفاعات هم نجر مجلس الدا دندي خراش آمين الله يا الله آمين الله آمين الله يا الله قبول حبيبت أورق صلى الله عليه وسلم هويدال ظاهر خرال معجزة حبيب الله محمد هورب ساعات هذا وسن أسقسجي أن إبل قريد خط أنا الله اس أمره هبون زدوس ملاك واج أن مشرق مغرب الدي جوسري زهونا
ზობალას და რაკას და ადამას და ჟენას და ჟინდირ ვილადა თახულ ხაბარ ხაზი ჰაბუნა ხალიყასი ხირიაv აჰმად იხრალაჰიზე ჰურალგუნ მალაიქ საბაზ ბოյალ უცუნუკანა ალამახულგო ემენ ადამი ხევაჩანა იქრამ თაჰიათ ჰაბუნ ჰესკი ყოდო ჰავუნა ყიავგო ბერდა ჰორყავ ნადალდა უბაჩ ჰაბუნ დირ ხირიაv ვას აბუნ ოხუნდან ჭაი ჰაბუნა ჰაბრიხ სარავ ქოცალდა ზობალ რაკალგის სერუნ საათ ჰორყავ ინჭოგო ჰაბიბ როყავეშონა ყვარით გოჟი იკარაი ებელ ამინათი და ჰალე დურგო ვას აბუნ ოსუნ ქოდო ვიყუნა رسول جندك هورا سردو اتني بوك أنا إرهاسة الخلق أخي عمر الظاهر خانا هب سردو يك كعبة رو كتاكال دك أبوك أن كينال بوك إدرار القانشال عدوري غانا عبد المطالب تسات أواف هبولي بوك أن هدين كعبة بغارون جند بكي بيتنا جيجيت أو خبرا خاك عدو بخونجي بوسون سجدا كعبة يك هبون هلجي ظاهر هبجي جند بخانا هلدت أد كعبة يك الله أكبر أبون كيت تكرار هبولي هبجي عند راعنا ولد محمد عليه السلام أبون رخل هبون بيت الله خدوبجي قرقدنا هواتفاخ أحلب تسوجي هرق راعنا أمينة سقاسي محمد هونيلان أمينة السرباقون هرق عند راعندال عبد المطالب يتأقو حلخت أعنا حلخت أعنا كواتشنت أدوسن رقو أنا أمينة الحلت إخون خبر كايزي واقخنا قاحم نق أخول رعدوك إخول حجرة بيخنا هبدي دا بيخول جو مقعودة إلان كنا كيجون جدون هج إلان بيرالجاج أنا روق أخول قلت إيجي أون أمينة أحنا أمينة نتسأقرون قد إيه خنياك كنا قيمة كيزك أولاري بعجائب مسككول محك عبد المطالب سكران عدن كوهنا كوهرب جبوغيشان هيق أبق إهبونا هيك محمد هونين رخل جند بيتسنا رقو جانيم كوهين قاس جنديت سهبونا باقهم كدو خالچنگون سوچي سيواج أنا ملايك سبز هبولب زيارت أبايج أغو تأد إنسان ويتشازي إذنو هيج إن أبونا إبلخل أورهي أحمد واج عرب سردو راجا مصرول خيرياب روزمان بوك أنيم بوغو خلق العالم الدغو هب سردو يك ريخ خرال ريك إن حلق إلارو تولوغو معجزة هال تولوغو دنيا لدا خنزابازول تخبك آل قالاغور قيبوس سنج إبسو حونيگي خود إجو سنگي جالغو خنزابي أخسار الخون هارونا هب قياك راعي بيتسونك أفاز هزدك إجو مشرق كن مغرب كل وحوش الروخ البيتون تتاق زيارتك زمان يخوادنا رفت الحيوان زوجي هبو حسابك أنا حبيب هون تزعان نقصك قد إجو قريش يزوبوت إسر عدن قرقدنا رسول الله هويز أمينة قنش أنيلان أنكموت أحمد سأور هبارا مخلدا سر محمد هيلان مخيز ملايك شنا مكايل داوك أراو شمكول يهودياو هورب سردويك تخولدي زكوهنا كابغو خاصة وملائك أحمد هورب ساعات هو زدو واتشين الدي قلوقا خواج أنا ريح المسك جند بوجب إبريق سويستا كدوب سوغيا سوق أبني مسيدل أسبوك أنا تأستخل أنقرقك أنق جوهر بوك أنا هبت أستنيال بوغيلان ملائكس خاي هبونا بوك عرب رقبوسيان حبيب أستي أبونا حبيب أسخري أبكرت أستخل باك أكونا خلاري ويخولاري وشياس هرق هبونا هسبر كتبوغي مسكن كعبر بسانيلان قبلاكم الله هسيجن أمتك هب كعبر هبونين هبجي خازي هبونا خابا بلستا كدوب أت ألاج أن سوق أران خحاب أقب داري بوك أنا داري بواتك المهرو بسون رزوان ملايكس بهنولو قدج أنا مهروج علل ديت سبي إيوغو ملايكس إبريق أكتونت أستخوب أنكس أوغوغو چرخ أمينة الأورهب أحمد الزات بوسندال حجاز عربية زدارق قلصن أس أنا زودوسان رحمت رشت أن ركوكان رزق بكون بركة العمركون بطايا بحلقوهنا هورب سردويخو كسرا قلبيق خانا بوسنا فرسزول أزار سونا خراك هرالت أيال سونا خينال قن قواريخي كون كينال قوغي عودنا هاويدالغي خويدالغي خلقك رحمت خراو رؤوف الرحيم أبون صفات جندي هبوراو هدينا حبيب أصل أمة
نكروجكل أمر يلدنا خريكلون بيت إذن هست الصلاة مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير ريوخ البيتسون خراوش كتر قنا سينجي عربي أزول عدد بكثموك أنا خمر هبورمي خاخزة شدخ قلب قبل تخم بات آياي مرزعت كي اللهن هي رزية مخكيكون قد إقايقت قبالب قدي رسول راقا كان خلق أدا خيزي هبون هذا محمد بن عبد الله أحنا هسي كرن قراكي كتاكب روخل أبون خاخزي هف شارك سعادت كي باركنا بيت إرهن الله هستي حنج أزهاري هبونا هف محمد خيخيز نجي إذن قيلان راك أدبوغي الشنب خيك أبتوك أم نعمت كنت أهاي خدمتك خنيش حدور الرقيلان نجيت سا دنيا لكل مشرق مغرب الدي شوزي هون خيخيلن قحنك أزغي هارنا هسي تربيتك مستحق النجرقين نجيت سا خيخيلن ملايك سبيجيش أنا كنز ديگو قديرس قد أجريت ذلك على يد حليمة سعدية أبونا أحمد الرختل إبل حليمتك إنبيتون كل هزول قد إزابون قديرس بيان كنا حليمتي واسهون أنك قصردق أنا دهب قدر قروني كنازج شوج أغو كاران درك هج أغو واسكي يزيق خوك أنا واج ماك اكتوشياس حليمة الكوركونا راح عن قحبات أدب هتصو عنجبه إناب عرول رعالدياتشون هقيلا أبونا هين سكين هق أنا رقيق اشت أنا دون خلارش دوديان رجل هدك أخنا خلارين جواب هبون شيوداي وغويان كان شيمونين هقيل دي رجل الشواب قنا دوتسا شباب حلقك الحمد لله أبون الله سيهبو لوريتس بغيلان بيتسنا تنگی دوی مکایل دا عطی دبریز قبوگین وسیخ کو آیلان روخل هکی بارکنا هفدرگو شأنو حلقی بارکو تیان مکنا مکیدا سحلیمت هف ساعت خیهنا هقرب عرکی نگی کران درک باتنا كنان نجي روتشاباز عجائب في هبونا هلدا خدو على خودي عرتشين خيت ألاب هبون روتشاباز القاقون حليمة كياقنا أولا قلدروك أجو بخولار بتشياسول روتشاباز درا عرب حرك أحمد أنا هونا ما كايل دا بركة هرزايا واز هم خاخز الشرخ قدبرو خلبوغيلان رقورت أدروسنا روساباز بيتنا بركة بوغي واسستي كينا زوغو قاسكنا مكة الدجال أنا أنسقط جويك أنا إلقون صدق حماقون حليمت كياقنا حموز دغورك بيشونغو هب حلق أبوك إنك قافلة يالدسان جي نقي كليك أنا وك إنش إباك ألدسان سوچي وكمواج أنا نقي كيزيج أغيان حما يالدك أبنا حبيب سول مرزعت مكة يالدي خيخ شويزي خيخيدو صحابيان هاب أمروغي هابونا هل مخيق ناقاتون حمد سبيك أنت أنا حليمت مغلدقون شو عدن بكيان قنا روتشابي رزيع إخون مكة يالدك خوادنا محمد حبيب الله كي نزغو ناقيج أنا ناقا إيمنغو هج إف بيستالا يتيمستسان خير كو شويلاريلان شيخ فكرو هابونا بيشهد العدم زي مسكينة يجين أبون مرزعت خون هايزي حليمت كيوك إجعون حليمت خود إزعان كينال غوغي روتشابي خاخيزي كيمال جيشون مراد الدراب خنا مراد جيت أباج أقود أديو سيني زحمكون حليمت رازع إخون سرسدو ليك أنا عبد المطلب دانجان رازع بيت صدور أرشيمان هيق أنا سعدية زو حليمت دون يجيلان بيتنا سنجي عبد المطلب جيجو جرازيك أنا سعيدة وحليمة يبغو راعي فوق عز الأبد بوجيلان روح خالدك أكنا إيازو جراق كان راعي تصدق كنا سنجي ياتشون حليمة رقيك هنا يونا رازع جندوي كنا هيبة وسواتنا هسوق هرين على أد كويرجي خون يلاهنا هيمولاقو حبيبس يبغو براهنا براز دستنباك كرم نورك دنيا قانغنا قرانا باب كيرن كون حبيب خاخيزونا خدوب كعبب قدل هلدا إنكار هبونا أنغو خال هبون بيكي حبيب سو كرامات كران دجيوك أغو علامة شوك ريت أقخي راك دلوات سمرات وك أن هسوك راشاكي حبيب هب معجزة عن هج إش رزيع سلحاء أخوك
هادي نو حبيب السول أمة خوني كروجيكول أمر يلدا نقريكم بيت إذن هستي الصلاة مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما أبدي الصلاة سلام خي الله خلق أخلق خيريا دور حبيب أحمد دام حبيب الله شوية الشكر جهاب الله هيو كودوغون حليمات حمايل داريك أنا حبيب اس كعبة يلدي همر جبو السينابون بيت إرهان الله سي خبز أسجد دهابونا هلدس خطب حما حساب خن لبل خنا لبل أب أي غير عادن سبب كنا بالله نروت شبت عجائب كهمونا هبسو حكمت بوجيلان تماشكن خود أنا هزدي خن بصن حما فسحت أكنا أنتن في غفلة عني لن أبنا على زهري راكب البراق هج إش أبون جوحن بخن حما تزيبتنا هزول حمل نقطن حلمت سي أنا حبيب سنخ كورال نصراني الراتنا رورتون أسكوري راجون أحمد قرالهنا هلدو مطلوب أبون أزخي والهبنا ومحمد أن أبون حلمت إدنا حبيب أسك يبقى بير زودو السنبنا زودو سن عدو برشت أن قوة الصباج أنك إقو يبقى كفرشي رقوع دين كوهنا روسس حلمتي دي هواسسو قدية شأن الحلب كل شان تماشكون أبنا هب حلال ده حلمت حبيبكون رقيشنا حبيب السول بركات عرخنت أدي شخنا عيازول راخت إك أنا معيشة بيرتسين خنا عدم الحيران خراب حال رق أكل كوهنا حبيب خاخز الشراي سعدية زول حلمات سعادتك سيرون كون رحمتك إركنا رحمن السول محبوب جي عنوج إني وكوهنا عل خخيك أبني سبس بق بوسنا سوق ياك موت باروعان موت أكحل باروعان ركيد سن روهندي أدخلوك أنا إيجو خالد عبيدال هوجي واتشون حليمات شكول إبلا خقي زيارة هبون أنا أحمد دسن جندي شر بركة كل شكر هبون رزقون أمينتي بيتنا مكة يلدا بوك أراب وباء شو يلدا حليمة واسكن صدق خك نقيت أنا هلدا نقيب صنع صاحب رسول الله صديق أكبر عتيق أبو بكر هونا أنق وصنع عمره حبيب صباح دال جندي راح دال واتسزول إبلا إخنا دور بركة هالدكون الله سنكيت قرب عيال ركنين أبونا هلكن خد جيبوا شيء هارن هبونا قريشيا واتسول ريخر المعجزة حمداتي تصوتكون إبلا خيريتنا أحجار الجن أشجار الوحوش الجن طيور تولز جو هسي سلام قليل قلا أن أبونا راك ألدات أتشيب باك أك حد أجن سخونيجي حد خورا باك خير بيجون أرتشين خيجي بيتنا عيه قزي أراكول خيم غيلت إن الدسان أدبخون باج أنين هبجي بيان هبونا هيدينغو تسول قلاق جاني رجال كوهندال داندي بورتون سيدالا بغالبات باج بيتنا سينجي محمد دا بيرجين ديرشون خدوسان هستاد سبيجي باج أن بيجون جانين أبونا السلام عليك يا محمد أن أبون فسيح مت ألدكون سلام كيجي بيتنا سينجي أسقويجي أن غالبات أكل عنزونيب باكو أكاي همون شورانين جبيتنا أدبتي جن دسكون نشارب حساب الله باقند أديكون غالبات أدبو سينجي بيتنا سينجي أكتم هذا عن أهلك يا بني أبون غالبات أكانين أدي بيانجي كنا هادينا حبيب السول أمتكم نكروجكول أمر يلدان أخريكم بيت إذن هستي صلاة مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما أبدي بصلاة سلام في الله خلق أخوغو خيريا دور حبيب أحمد دا رخصرب أنقصون العمر يفكوك أغو عيالغون أولا قلدا خيمالا زكوك أنا خابغو ملائك واج أنجين دا سرون كوهانا خابسوغو تسويا چيخسون أرهيوا كنا أرهيمس قد إباقون عزدات سات أقشورنا عزو عنبات ساتهبون بوك أقجاني فونا كي أبيلي ملائكاس كربهن راك باقنا راك ألدسنج إعرام نقطانا قريخنا
نورخل مهرج أنا بس أدهم شورنا الله السول بخويال علوم الجانب أنا نبوة تخل نورخ كرن قان غزبنا قان غرب شراق قدين جاني سوات سكنا جيبوك أربك ألدا رق فرخت هبنا آخر السو ملايكاس چه خلدا كوربا خنا چه سوراب روغونا خل خالب أثر خود إجو خالق أصل قدرتك جراحت أبيت أنا قريشيا واتساسي هبگي كانيلان خرب شنا بيتسينه زمرات رقورتنا روسكن صدق حليمات أحد يقرأ عدين حبيب الصل حلت إخون خيكو قد إكلوهنا هرمال كرجبات أخوند أهاجين دواتنا دويكلو هرب شب أبون إخا خوشون أخنا خبگو ملائك واج أنجندية هبون شناب هادين خانيلان حبيب اسكي بيتنا حبيب اسي زرال كون عيب شويل دا حنقون حليمة الرسول ريك الحلقت أعنا أدوسون إبلاك يقشويزي هون خيك إلان كيال قد صدق أرغون حكمه هلدا قد أنا حبيب وات أخيال دا كرنجي بيجولاغو بو حرم عيخل عرب رزقت أولاغو باركات عمراوت أها هالي دورغو واس أبون واتشون حليمة تسا أمينة قيقونا أحمد الكريم سن راق أنق أنوخك شورنا أنق أخل قد سبسي بيتسون أرابوك أنا أنس قصهنال دا شويدال كي أبيزي شورنا بالوغال دي شون خدو راتس أخي كامل خيزي خاب أبيلو وحيوكون جبريل شويدال شورنا جندي هبورا وحيو باتشيزي حلق أيخي معراج أخل سردوياك أنق أبيلو شورنا الله كونك أخالي خل راق قوة دا چيزي
لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبيت المسجور إن عذاب ربك لواقع ما له من دور السماء مورا فويل يومئذ للمكذبين الذين هم في خوض يلعبون يوم يدعون إلى نار جهنم دعا هذه النار التي كنتم بها تكذبون أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون إن المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذرية يتنازعون فيها كأن لهم فيها الله علينا ووقانا عذاب السموم إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أأمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا الذين من وإلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهداء من يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون الوعد إن كنتم صادقين إنما أنا نذير مبين
فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرق وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا إن كانت جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين
أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت تباركت ربنا وتعاليت لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا لك الحمد كالذي نقول وخيرا مما نقول اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل اللهم الجنة هي دارنا وقرارنا اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يا ربنا ويا مولانا ويا سيدنا ويا إلهنا اللهم يا رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل يا فاطر السماوات والأرض يا عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم اللهم يا ربنا ويا مولانا يا ربنا ويا مولانا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا من تسمع كلامنا وترى مكاننا وتعلم سرنا وجهرنا لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين
اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأزواجنا وذرياتنا من النار. اللهم اعتق رقابنا جميعا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الفردوس وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، وأصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا عبيدك، اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء همومنا وذهاب غمومنا يا رب العالمين. اللهم اجعله شفيعا لنا يوم القيامة، اللهم اجعله شفيعا لنا يوم القيامة. اللهم اجعله حجة لنا لا حجة علينا. اللهم اجعله سابقا لنا إلى جناتك جنات النعيم. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا. اللهم يا ربنا ويا مولانا ويا سيدنا يا منزل الكتاب ويا مجري السحاب ويا هازم الأحزاب اهزم أعداءك وأعداء الدين في كل مكان. اللهم عليك باليهود ومن هاودهم والنصارى ومن ناصرهم والشيوعيين ومن شايعهم. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم أنزل عليهم سخطك وعذابك يا قوي يا عزيز. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في كل مكان. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا عاجلا غير آجل، عاجلا غير آجل برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين وفرج كرب المكروبين. اللهم واقض الدين عن المدينين. اللهم فك أسرانا وأسر المسلمين. اللهم فك أسرانا وأسر المسلمين. اللهم أنزل على اليهود والنصارى سخطك وعذابك يا قوي يا عزيز. اللهم يا ربنا ويا مولانا ويا سيدنا ويا إلهنا ردنا إليك ردا جميلا حميدا. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم صرف قلوبنا إلى طاعتك
اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم وكما جمعتنا في هذا المسجد المبارك فاجمعنا في دار كرامتك وأنت راض عنا من غير حساب ولا عقاب، من غير حساب ولا عقاب، من غير حساب ولا عقاب برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير. قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في
أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو البصير هو الذي جعل لكم وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. قدمت لكم هذه التلاوة من موقع tvquran.com. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
عَمَّ يَتَسَاءَلُونَ عَنِ النَّبَإِ الْعَظِيمِ الَّذِي هُمْ فِيهِ مُخْتَلِفُونَ كَلَّا سَيَعْلَمُونَ ثُمَّ كَلَّا سَيَعْلَمُونَ أَلَمْ نَجْعَلِ الْأَرْضَ مِهَادًا وَالْجِبَالَ أَوْتَادًا وَخَلَقْنَاكُمْ أَزْوَاجًا وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا وَبَنَيْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعًا شِدَادًا وَجَعَلْنَا سِرَاجًا وَهَّاجًا وَأَنزَلْنَا مِنَ الْمُعْصِرَاتِ مَاءً ثَجَّاجًا لِنُخْرِجَ بِهِ حَبًّا وَنَبَاتًا وَجَنَّاتٍ أَلْفَافًا إِنَّ يَوْمَ الْفَصْلِ كَانَ مِيقَاتًا يَوْمَ يُنفَخُ فِي الصُّورِ فَتَأْتُونَ أَفْوَاجًا وَفُتِحَتِ السَّمَاءُ فَكَانَتْ أَبْوَابًا وَسُيِّرَتِ الْجِبَالُ فَكَانَتْ سَرَابًا إِنَّ جَهَنَّمَ كَانَتْ مِرْصَادًا لِلطَّاغِينَ مَآبًا لَابِثِينَ فِيهَا أَحْقَابًا لَا يَذُوقُونَ فِيهَا بَرْدًا وَلَا شَرَابًا إِلَّا حَمِيمًا وَغَسَّاقًا جَزَاءً وِفَاقًا إِنَّهُمْ كَانُوا لَا يَرْجُونَ حِسَابًا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا كِذَّابًا وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ كِتَابًا فَذُوقُوا فَلَن نَّزِيدَكُمْ إِلَّا عَذَابًا إِنَّ لِلْمُتَّقِينَ مَفَازًا حَدَائِقَ وَأَعْنَابًا وَكَوَاعِبَ أَتْرَابًا وَكَأْسًا دِهَاقًا لَا يَسْمَعُونَ فِيهَا لَغْوًا وَلَا كِذَّابًا جَزَاءً مِّن رَّبِّكَ عَطَاءً حِسَابًا رَّبِّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا الرَّحْمَٰنُ لَا يَمْلِكُونَ مِنْهُ خِطَابًا يَوْمَ يَقُومُ الرُّوحُ وَالْمَلَائِكَةُ صَفًّا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما
ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم 2 فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يضر لهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة بيت قوم يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند
من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون
ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا تشهد أرجلهم بما يكسبون ولا لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون
أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون عن النبأ الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا حدائق
حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا ما قدمت بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم لا يؤمنون ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرن إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون إناها فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين
وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا
ويحق القول على الكافرين. لهم إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. من الغيب سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون. قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين.
قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من
دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. غير يسير ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19 وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر كل نفس بما كسبت رهينة كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر
ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة كلا بل لا يخافون الآخرة كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعود ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر فقال إن إلا سحر ياحة للبشر عليها 19 وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر كل نفس بما كسبت رهينة
كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة كلا بل لا يخافون الآخرة كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها
إلى ربها ناظرة إلى ربها ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر أليس ذلك بقادر أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله
يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب ويسقى كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا إنا نحن نزلنا عليك القرآن فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون
اتخذ إلى ربه سبيلا وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما يدخل من يشاء في رحمته في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين ويل يومئذ للمكذبين ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون ويل يومئذ للمكذبين ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذبين انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون انطلقوا إلى ظل ذي 3 شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالة صفر ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين فإن كان لكم كيد فكيدون ويل يومئذ للمكذبين إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون إنا كذلك نجزي المحسنين ويل يومئذ للمكذبين كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون ويل يومئذ للمكذبين وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون ويل يومئذ للمكذبين
فبأي حديث بعده يؤمنون. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا. لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا. وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات